الله وجهه. بيض الله وجهه بعد الشيء بيض الله وجهه هذول أنا وجهه. عز الله يبيض وجهه. الله يبيض وجهه. إيه علي الحرام بياض الشاشة. والله الله يبيض وجهه. يطلع من قدام. الله يرحم والدينا. لا تحب حي. بيض الله وجهك. بيض الله وجهك. الله يبيض وجهه بياض الشاش. هذا حرام انه كفر. هي حرام انه كفر. يا رب ما في، يا رب ما في، ما في، ما في، يا رب ما في، يا رب ما في، شافي يا رب، يا رب رحيم كريم يا مالك.